صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير، نهاركم مبروك. البارح نعست معطل حيت شدتني السخانه بالليل وفقت اليوم معطل، mais ضربني البرد، mais دابا شويه الحمد لله. امشي نوجد فطوري. نهاركم مبروك. سمعوا الاذان مع واحد المنظر اللي غنوريه لكم دابا ديال الغروب. شوفوا هذا الغروب، سبحان الله العظيم، سبحان الله. By the way، حطيت لكم واحد التصويره جديدة في الانستغرام ديال واحد البلاصة واعرة في هاد السفيره اللي كنا دوزناها في تركيا. منظر واعر ديال بصح، التصويره انا vraiment عجبتني. دخلوا شوفوها، فرقوها ب les likes و les commentaires، نحاول نجاوب ال maximum. شكرا. نبقى ديما نمرض. النهار اللي مرضت ماجدة صرعت لينا الكوزينه. شوف ويلي ويلي الحلوه، شكرا بزاف والله الحلوة اف زعما هادي كلامونيد، هادي ماشي اف. شوفوا على اف كي دايره. اجي نوريكم الطاجين طويجينا الخوت. ويلي ويلي، شوفوا، ويلي ويلي ويلي. لا مازال غنزيد نمرض. OK، غتكون فيا كورونا انا من غير القدام. شفتو العشاء؟ طلعتو عشاء السي حفيظ ماجدة، كلشي واجد، صافي نجي. صافي انا نبقى مريض انا هاد الايامات، مخرجني الحساب مزيان هكا. نمشي نشوفو العشاء ها. نجيب نجر لك هذا الكرسي احسن من هذا ولا شنو؟ جري لي هذا الكرسي. ها هذا؟ اه هذا. Grand grand صغيرة، ناخذ بغيتي. هذا اللي في يديك. هذا؟ هذا اللي بغيت انا، هذا. نقطعو عليك؟ لا صافي. كما نغمس نوكلك. اه الله يحفظك، الفرصة ديالي نتفشش. باقي كي يبقى بقى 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 نحن راه رقا رقا، خليه حتى يبرد برد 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 شوية. سخون سخون. Bon la famille، اسمحوا لي بزاف، ما نقدرش نحط لكم شي vlog غدا. والله الا كنت معول نمونطي اليوم وحق الله العظيم ونحط لكم vlog غدا، ما راكمش شفتوا كلشي. صبحت مريض البارح بالليل، شدتني السخانه، donc صبحت مريض، ما قدرت ندير حتى حاجه. هادشي اللي كان، كنحاول نبقى معكم في les stories واخا مريض. صباح الخير عليكم la famille، نتمنى تكونوا بخير، نهاركم مبروك. اش هادشي في خباركم؟ ليلة البارح زعما هاد الليلة ما نعستش، مازال ما نعستش من البارح، ما بغاش يديني نعس بالسخانه، مرضت ديال بصح بالليل، والله مازال ما نعست. نهاركم. كنشم ريحه العدس، ماجدة موجده لينا العدس مزيان. بعدا كنشم راه ماشي كورونا. دابا وعليا اللي قلنا. شكرا على العدس، الصحة والراحة. عرفتو بزاف باش قدرت نمونطي لكم واحد الفيديو دابا ونحطها لكم. ما عرفتش فاش كنبقى ندير story كنبقى نحك واخا انا ما فياش الحكه، ما فهمتش. مونطيت لكم واحد الفيديو حطيته لكم في انستغرام في ال reels، دخلوا شوفوا فيديو زوين في كابادوكيا. فقوا les likes و les commentaires داكشي كامل.